ولك. واليوم راح اجرب الخرافات اللي كل الناس تحسها حقيقية، فراح نكتشف هل هي حقيقية او كذبية. وهم من مثلا واحد يحط بالبوتيته الشاحنة وتقوم تشحن، كل راح تجربهن اليوم. قبل لا نبلش لا تنسوا تشتركون بالقناة، ويلا نبلش. راح نجرب اول خرافة، ويحطون النار على نفاخة بها مي، فيلا خلينا نجرب. بسم الله. راح نجرب مرة اللخ. بسم الله. نجحت نجحت. جرب النوب، جرب النوب. نجحت والله. شوف شغل، جرب، ما نجرب، جرب، صور، حطك هسه. مبين. لا تطلع. يلا بس. مستحيل. ما والله شوفوا صارت رهمة. شوفوا اول صورني اول خرافة نجحت عندنا الحمد لله. شوفوا شباب، حاولنا مرتين لان قلنا من البداية راح نظلمها، وهاي نجحت الحمد لله. هاي شنو؟ هاي نلقاها على عبد. التجربة الثانية هاي يعني مثلا اذا حطيت عليها لاصق اذا تشوك يعني ما تطق، فخلينا نجرب. حطينا بها ماي. بسم الله. اخ والله ما طقت. اذا اشيله راح يطلع ماي. والله شوف قام يرش. طق النوب. شوف والله اذا شكينا هنا شو يصير. شوف وين راح. خرافة الثانية الثالثة هاي يقولون تشحن، خلينا نجرب. والله حاسها كذي 100%، بس خلينا نجرب. هذا التليفون. شحن اساسي. بابا النوب نعيد، خلينا نفوتها زائد. كسر شاحن. يلا شوفوا. ولك. هاي المداومة للبداية، انا متحمس هاي بالبداية اضيفها. هاي تجربة فاشلة، خربت يجوز. هاي تجربة فاشلة مال بوتيتا، ولا لا تجربوها. نروح للتجربة الثانية. هاي الخرافة راح احاول انه اطلع مي من جوا الشمعة. افتهموا هسه تفتهمون بالفيديو. شغلنا الشمعة. بسم الله. صور هيك، صور هيك من فوق، من فوق، من فوق. دي طفت الشمعة. اوه والقرآن صار الماي. شوف، شوف الماي، شوف انسحب، انسحب والله. قال لي شيل الجلاس، قال لي شوفوا شباب ان الماي كله فات. بسم الله. هذا ماي، شوفوا نعيدها. شو راح ينسحب المي؟ ده ينسحب، ده ينسحب. انسحب، شوفوا انسحب. أول عمي تجارب، تجارب. شوف هاي الأكسجين تحتاج الشمعة، تحتاج أكسجين فتسحب النوب مي. ها هي، ها هي. الخرافة الأخيرة شباب، راح نحط الفلفل الأسود، شوفوا وراها نحط الصابون السائل، وهسه تشوفون. والله كثرنا، هذا تبذير كله تبذير. حط نقطة. شوفوا والله نجحت. شوفوا النوب، النوب، النوب. شوف، شوفوا النوب، نعيدها رجعة. شوفوا هذا اسمه انكسار السطح، ما ادري شو اسمه. النوب، النوب. شوفوا ذي ابتعد. فنجحت الخرافة الأخيرة. فصور علي. وأتمنى الخرافات كانت حلوة. ويلا لهنا وصلنا لنهاية الحلقة. ومع السلامة.